السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيك يا باشمهندسين؟ يا رب تكونوا بخير. مكملين يا شباب في دروس الفورم، والنهارده هنتكلم على اتنين انبوت من اهم الاتنين انبوت برضو اللي انت ممكن تستخدمهم في الموقع بتاعك، وانت هتستخدمهم اساسا كتير جدا في المواقع بتاعتك والمشاريع الحياة بتاعتك. طيب، ايه هما الانبوتس دهيت؟ نتكلم مثلا على لو انت بترفع السي في بتاعك على موقع مثلا زي لينكد ان، او انت مثلا بتتصفح حاجة ورحت مثلا عشان تشير بوست او تشير صورة او الكلام ده هو كله، فهو بيطلب منك انك انت ترفع الفايل بتاعك دهوت اللي هو الصورة او السي في او ايا كان هو ايه نوع الملف اللي انت عايز ترفعه. تمام كده. وبتلاقي برضو في مواقع كتير جدا بتلاقي فيها برضو انك انت محتاج انك انت تسرش على حاجة مثلا حاجة شكل فيسبوك مثلا، فانت ممكن تسرش على الاصدقاء او الكلام ده هو كله، او مواقع مثلا زي اللي هو مثلا لو انت اي كوميرس مثلا، فانت محتاج انك تسرش على على منتج معين او الكلام ده هو كله. تمام كده. وهكذا برضو لو انت مثلا عامل موقع ومحتاج انك انت تبعت الشكوى بتاعتك، فانت برضو محتاج انك انت تعمل فورم للشكاوي والكلام ده هو كله، صح؟ وبرضه نفس الكلام لو انت محتاج انك انت تبعت يو ار ال او بحث او الكلام ده هو كله، فانت برضه محتاج انبوت يدعم انك انت تبعت له يو ار ال او لينك او الكلام ده هو كله. تمام كده. نفس الكلام برضه في مواقع تانية محتاج انك انت تبعت الديت اند تايم، لو انت مثلا بتتكلم، لو انت بتملى فورم مثلا ويسالوك عن الديت بتاعك او التاريخ الميلاد بتاعك او الكلام ده هو كله، فبرضه انت محتاج انبوت بيدعم الكلام ده هو كله. طيب الكلام ده هو كله احنا هناخده النهارده وهنتكلم فيه النهارده باستفاضه كويسه جدا. طيب الاول بس انا عايز اهمش الكلام ده هو كله عشان خاطر يبقى الشاشه معانا ايه بالمنظر دي كده. تمام. وانا محتاج بس ان انا اشتغل هنا كده. تمام كده. تعالى بس ننزل خالص عشان خاطر يبقى احنا ايه مش شايفين الايه الاكواد التانية. طيب احنا محتاجين نعمل ايه؟ احنا محتاجين ان احنا دلوقتي نبعت الداتا بتاعتنا او الفايل بتاعنا عشان خاطر مثلا نرفع السي في مثلا. فانت هتعمل ايه؟ انت محتاج مثلا انبوت. تمام. تعال نعمل ديف، وبعد كده هتقول له الانبوت بتاعي هو سهل جدا، هتقول له فايل بس كده، شكرا. تمام. فالفايل دوت بيقول لك ايه؟ تشوز ذا فايل. تمام، او تشوز فايل. فمجرد ما انت تضغط على الفايل هيجيب لك الحاجات بتاعتك سواء صور بقى او فايلز كتير او الكلام ده كله، فانت هتبعته. وهنا بالظبط كده هيبعت لك الحاجه اللي انت بعتها او اسم الفايل اللي انت بعته. تمام كده. تمام. طيب الانبوت اللي بعد كده ايه؟ الانبوت اللي بعد كده هو مثلا لو انت حابب تسرش عن حاجه، تعالى نعمل بس بي ار. لو انت مثلا محتاج تسرش عن حاجه في الموقع مثلا او حاجه، فانت هتختار الانبوت اللي اسمه سيرش وهتضغطه بالمنظر ده. فبس تعالى نعمل بليس هولدر عشان خاطر يبقى يبان لليوزر اللي هو هيسرش سيرش مثلا بالمنظر ده كده. تمام. فانت لما هتيجي تبحث الميزه في السيرش عن التكست مثلا، انك انت لما تيجي تبحث عن حاجه فبيظهر لك علامه الاكس ديت كده، ان هي بتعمل لك كلير للحاجه اللي انت بحثت عنها او الكلام اللي انت كتبته، فمجرد ما انت تضغط عليها خلاص عملت لك كلير من اول مره. تمام كده صاحبي. تمام. الانبوت طبعا ده ما فيهوش حاجه ومش يعني ايه، ما فيهوش كلام كتير وما فيهوش اي افتكاسات. طيب الانبوت اللي بعد كده هو ايه؟ هو إنك أنت مثلًا لو أنت حابب إنك أنت تبعت URL أو الinput دهوّة لازم تبعت فيه URL لحاجة. تمام. طيب هنا هتبعت في URL في حاجة اسمها الURL اللي هو الtype بتاعه يبقى URL، وهتقول له هنا URL. تمام كده. تشيل بس الdots دي كده يقول له URL. تمام كده. فمجرد ما أنت هتبعت كده، لاحظ معايا كده يا صاحبي، بُص كده لمّا أنا مثلًا هابعت أي كلام، هابعت مثلًا أي كلام كده، أول ما هاعمل submit هنا اليو ار ال بيقول لك بليز انتر يو ار ال، لازم تديني يو ار ال، لازم تدي لي لينك حاجه حقيقيه. طبعا اللينك بتاعنا ده هو لينك حاجه حقيقيه. تمام كده. فمجرد ما انا هحطه هنا كده وهبعت خلاص الداتا اتبعتت وشكرا على كده. تمام كده يا صاحبي. فاليو ار ال هنا بياخد يو ار ال حقيقي. تمام كده. طيب الانبوت اللي بعد كده هو ايه؟ هو الديت. مثلا لو انت حابب انك انت تعمل ديت. تمام كده. تمام كده. ديت. تمام كده. فانت هتقول له هنا مش محتاج البليس هولدر اصلا. هنا انت بتعمل ايه؟ هنا انت بتبعت الديت بتاعك. انت هنا ممكن تختار اللي هو المانث، وهنا الدي، وهنا الير. انت ممكن تكتب هنا المانث مثلا وليكن ايا كان هو ايه، ممكن تختارها من هنا. تمام كده. انت بتختار مثلا المانث والير والكلام ده هو كله انت بتختار من هنا. وبتختار مثلا السنة. تمام. مثلا كده، وبتختار مش عارف ايه الكلام ده هو كله. تمام كده. طبعا انت ممكن ايه تزود او تنقص من الانبوت نفسه كده بالمنظر ده كده.
تمام كده يا صاحبي؟ تمام. طيب الinput اللي بعد كده مثلًا يعني هو كده يعتبر إحنا خلّصنا بالنسبة للdate تمام، الinput اللي جاي هو حاجة شبهه بالضبط هو الtime مثلًا لو أنت عايز تبعت time تمام كده، فأنت هتقول له time وهنا كده هيجيب لك إيه الinput بتاع الtime فأنت مثلًا هتقول له هنا ممكن تختار الساعة من هنا مثلًا وليكن الساعة دلوقتي 12 تمام، أهو 12 و14 دقيقة أهوّة أو 15 دقيقة كمان، 12 و15 دقيقة تمام، وهتقول له AM والّا PM والكلام ده أهو كلّه تمام، طبعًا إحنا AM فهنبعت الداتا وخلاص على كده، تمام يا صاحبي؟ طيب الinput اللي بعد كده هو إيه، هو إنّك أنت لو عايز تبعت month هو الmonth تمام كده يا صاحبي؟ تمام، طيب أنت ممكن تبعت الmonths بتاعتك اللي هو إيه، اللي هو الشهور بتاعتك تمام كده؟ تمام، طيب ماشي. طيب هنتكلم برضه عن حاجة مثلًا لو أنت عايز تعمل قسم لو أنت مثلًا عامل بورتفوليو تمام، ومحتاج حد يبعت لك إنك أنت محتاج منك شغل، أو مثلًا لو أنت عامل موقع وفي قسم للشكاوي مثلًا، في حد مثلًا الخدمة ما عجبتهوش أو الكلام ده هو كله، فهو مثلًا بيبعت لك الmessage اللي هو عايزها والكلام ده هو كله. طيب الinput ده هو اسمه إيه؟ هو تعالَ نعمل بس div كده الأول، هي اسمها إيه؟ هو اسمه text area text area تمام كده، إحنا مش محتاجين ده كله تمام. الtext area فيه 2 attribute مهمين جدًا، هو إيه، هو الcolumn اللي هو الcalls اللي هو الcolumn تمام كده، وليكن مثلًا هنخلّيه 10 مثلًا تمام كده، لاحظت إيه يا صاحبي، لاحظت إن الcolumn دهوّة هو العرض ده تمام كده، طيب مثلًا خلّيه مثلًا 30 تمام كده، فأنت لاحظ معايا إن هو كبر شوية أهوّة تمام كده، طيب بعد كده في حاجة اسمها الrow تمام كده. الروز دهيّة مثلًا لو أنت خليتها مثلًا 30 برضه، فهتلاحظ إن هي إيه، كبرت بالطول كده، تمام، فإحنا مثلًا نخلّيها 10 مناسبة جدًا، بتبقى مناسبة جدًا، تمام كده؟ طيب، أنا محتاج مثلًا إن أنا أقول له place holder عشان خاطر أقول له إيه، في الtext area هاقول له place holder مثلًا وليكن إيه، message مثلًا، message تمام، إن هو يعرّفه إن أنت هتكتب هنا message أو أي حاجة، بس كده. تمام كده يا صاحبي؟ تمام. طبعًا أنت بتحُط له طبعًا button هنا كده مثلًا، يعني أنت بعد كده بتحُط له button مثلًا كده، يعني أنت مثلًا إيه، هتيجي هنا كده وهتحُط button وهتقول له مثلًا الbutton دهوّة هيبقى مثلًا إيه، send مثلًا، تمام كده؟ والbutton دوّة هيتحط، فأنت بتبعت الdata بتاعته اللي هي بتاعة الmessage على الmail بتاعك أو أيًا كان، طبعًا أنت بتهندل الكلام ده كُلّه في الback end. تمام يا صاحبي؟ تمام يا صاحبي. يا رب تكونوا استفدتوا يا شباب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.